مساء الخير عليكم عرب اليوتيوب. هذا الفيديو اليوم راه في خاطر النساء، على بالكم، على خاطر اليوم 8 مارس هيا c'est كيما نقولوا العيد تاع النساء، ويولي كل عام في مارس، ça change rien زعما في الحق، بصح quand même الواحد ما يقول كلمة كيما هكا و ça y est, c'est tout. البارح كنت في supermarché، واحد المراة à propos تاع النساء، راني جاي نهضر عليهم. هي واحد المراة مسكينه، هي وراجلها. معناتها قلت مسكينه هربت لي كيما هكا، راني جاي نحكي لكم تفهموا بلي مسكينه. هي نقول لكم حياة تدمر في chariot كيما هكا. خلعت انايا، على بالكم عريضة على ال chariot، هي فايته ال chariot deux fois، زعما même ال chariot ديرة طول تجي هي عريضة عليه. زعما راني نقول لكم باش تامنوا، نقول لكم بلي زعما زعكتها كيما نقولوا حنايا، عريضة على التلفزيون تاع بكري، تاع tube cathodique، جاي كيما هكا tube cathodique تاع بكري، تقول واحد خازن tube cathodique تحت الجيبه، بيديها ربي supermarché. هيا قلت لكم جيت انايا كيما هكا، هيا قلت في راسي راجلها معاه واقف كيما هكا ورقيق مسكين. هيا قلت في راسي كون جيت في بلاصته لو كان راني قطعتيها الشر. هيا من بعد كيما هكا حشمت على روحي، حشمت parce que كلي في راسي كيما هكا تهضر مع روحك كلشي. لي واحد في راسي قال لي كيفاش بدخلك، ما هضرت معاك، اش قالت لك، هضرت معاك سقساتك، بالك هو يبغي كيما هكا، فاهم؟ donc لي زعما حشمت على روحي، زعما الناس ما هضروش معايا، ما قالوا لي والو، راه يشرو ما عارفين حتى بلي كاين في العالم هذا. ايوا وانا قاعد نخمم فيهم وقاعد كيما هكا نقيس وقاعد ندي ورد غير روحي، زعما كيما هكا تقول خلصوني باش خممت ديك التخميمه. بصح معليش، على كل حال، toute façon بالك هذيك المراة كاع la jeunesse تاعها والشبوب تاعها وكل شيء عطاتها لهذاك الراجل، ضاع مع هذاك الراجل، بالك غير مع ال mauvais sang تاعه اللي سمنت كيما هكا. راكم فاهمين؟ المدامات شوية spécial، المدامات يعطونا بزاف، حنا الرجال يعطونا زعما كيف عامة يعطونا اكثر من اللي حنايا يعطوه. بصح من يكرهونا الرباني، من زعما تدور عليك الرباني، تقول لكم بليك l'essence تحرقك، زعما كاع تولي كاع ما تستاهلش تعيش في الدنيا. هذا شوية كيما هكا zéro ولا un، هذه لاحظتها مع شحال من المدامه دايرين كيما هكا، عندهم zéro ولا un، ما عندهمش زعما la zone grise هكا في الوسط كيما هكا. حنا رجال on est différents، حنا رجال زعما كنتبعو زعما كلي تقريبا نامنوا بالسعد ولا بالميمون ولا ما نعرف كيما هكا. c'est-à-dire que مدامتك راك مع مدامه، زعما c'est très rare باش ما تبان لك في راسك بلي هذيك المدامه ça y est غادي تكمل معاها. c'est vraiment très rare parce que حنايا كيما تخرج une fois راك مع مدامه ولا عاشق في مدامه ولا حياة، تولي كاع les défauts تاعها ولا ils font partie du كي نقول لك de l'affaire، du plan ولا du contrat ولا كيما تخمم فيه. زعما لا خرجت لك، ça dépend، لا خرجت لك زخنانه، زعما مثلا تقول في راسك هذا هو الزهر، طاحت في وحده زخنانه شنو ندير، ولا طحت في وحده نقراشه، ولا طحت في وحده je sais pas تسمن ب 10 كيلو في الشهر ولا حاجة كيما هكا، شنو دير؟ زعما tu n'es pas content بصح ما تفوتهاش، راك فاهم؟ ما تفوتهاش، زعما كان هذا هو الزهر، هذه هي تما حلبة البقره. mais tu essaies quand même، تحاول tu arranges les choses، بصح c'est rare que توصل لديك الدرجة يوصلوها المدامات تاع ضربه وحده يبغوا يدوروا كيما هكا. c'est كل زعما كل سكس وعندها عقليته. احنا والمدامات عندنا quand même un chromosome de différence كي بزاف. دروك حنا عايشين في عالم كيما هكا، العالم اللي يحكموا فيه مع c'est pas le but de la vidéo، نديرها بين قوسين، ما نقولش راهم يحكموا فيه، ندير غير X و ça y est. زعما كلشي يحاولوا يحطموه، يحاولوا يحطموه، بصح باش ما يجيكش normal باه يحطم. يجيك باه يدافع، راك فاهم؟ يجيك مثلا، نعطي un exemple خاطئ complètement، يجيك مثلا في انترنت ويقول لك رانا خاصنا lutte contre les pédophiles في انترنت، ندافعوا على les enfants في انترنت. نتايا ما تنجمش تقول لا، c'est حاجة normale اللي باينه، c'est normal، تبان لك باللي c'est quelque chose de normal وباللي c'est un bon projet. بصح هي في الحق شي يديروا؟ هي يستعملوا هذه غير باش يقلعوا ال liberté تاع كاع الناس ويدخلوا la censure ويدخلوا ال contrôle، ال blocage، بطريقة تصيب يستعملوا des lois contre la pédophilie باش يبلوكو des sites d'opposition politique مثلا، راك تشوف؟ Donc c'est كيما هكا اللي يديروا. Donc بنفس ال plan راه عايشين في واحد الوقت اللي يقول لك égalité entre l'homme et la femme. Or l'égalité بين زوج deux êtres vivants اللي عندهم un chromosome de différence، وين راها l'égalité هنا؟ Donc sous l'égalité، donc تبان لك sous l'égalité يحوسوا يبيعوا l'égalité، بصح في الحقيقة يحوسوا يحطموا الرجال ويحطموا النساء ويحطموا العلاقة بين الراجل والمراه. نظن بلي المراة équivalente للراجل، équivalente بصح ماشي égale، لا خاطرش l'égal كي تكون حاجة هي في العالم من تبدا تخمم، نقولوا كان زدت البارح، تخيل زدت البارح وراسك خاوي ما فيه والو، تعرف تهضر، نقولوا تعرف تخمم، ما زدتش زعما تنبش كيما هكا ويوكلوك ويسرولوك كل شيء. Supposons هوت هكا وجيت في الارض كيما هكا وما على بالك بوالو، ما كان والو، يقول لك تبدا بواحد الصوالح باش تبني في راسك الصوالح، تبدا بواحد الصوالح évidentes وتنجم تقبلهم بلا برهان وعليهم تبني كل شيء. Donc كي تقول l'égalité هي chaque chose est égale à elle-même، هذه هي الحاجة الاولى، كل حاجة تساوي نفسها. مثلا لو كان حنا on est tous différents، لو كان جا واحد égal ليا انا مثلا، égal، absolument égal au sens mathématique، هذا الواحد نسموه de la même façon، on est obligé نعطوه le même nom parce qu'il est égal، يكون هو كيف كيف، donc هو انا برك. Ça signifie chaque personne est égale à elle-même. كي تجي في l'égalité, même les gens sont pas égaux entre eux, même les femmes sont pas égales entre elles. Donc, même la seule égalité possible, c'est كل واحد égal لنفسه. هذا ما كان. Chaque chose est égale à elle-même. هذا ما كان. ما تنجمش تكون A égale à B. لا A égale à B زعما B égale à A و A و B كيف كيف في الحق. C'est كيف كيف l'égalité. C'est ça ce qu'elle veut dire. Parce que يقول لك A égale à B، ما تنجمش تخيل انت A différent على B بصح égal quand même. لا. C'est la même chose في الحق. L'égalité veut dire que c'est la même chose. Donc, l'égalité entre l'homme et la femme, c'est حاجة complètement artificielle. Ça, ils sont équivalents. Ils sont équivalents, enfin, ils sont équivalents في le respect, ils sont équivalents في les droits, في les devoirs. Même les droits ou les devoirs ne s'expriment pas de la même façon. ما تنجمش مثلا ترحل ترفد كرتون تاع كتوبة تاع 25 كيلو وتقول مدام اللي معاك رفدي كيف كيف parce que راكي égale. C'est pas possible. L'égalité ماشي c'est quelque chose خاوية كاع، c'est une notion complètement vide. Et اللي تشوفهم نساء مثلا يدافعوا على l'égalité، c'est نساء généralement les femmes les plus féministes هادوك، c'est généralement شعرهم يجي قصير كيما هكا ويجوا مزيرين ك les militaires و يحوسوا le plus souvent يخلقوا زعما كاين sexe intermédiaire، زعما نقبضوا الراجل ونقبضوا المراة ونخلطوهم في رحبه ونخلقوا une sorte de sexe virtuel هكا يجي intermédiaire، يجي في الوسط، ايوا نحوسوا كاع نقربوا له كيما هكا نولوا كاع راس واحد، شوفوا راس واحد. العالم كلشي مقلوب اللي انا عايشين فيه، العالم كلشي، العالم اللي عايشين فيه بزاف صوالح مقلوبين، كما من يقول لك la diversité، زعما la promotion de la diversité، alors كما يحوسوا ils promettent quoi؟ La promotion تاعك كي يقول لك diversité، شو العكس تاع la diversité؟ هي تاع l'uniformité. كي تجي في الحق اللي عيطوا لها diversité هي uniformité. خاصهم الناس تولي كاع كيف كيف، خاص الثقافات كاع يروحوا يتخلطوا، خاصهم كاع اللي عندها une tradition ولا يقلعها، خاصهم كاع اللي عندها لغة régionale يقلعها، وكاع نولوا ناكلوا ماكدونالدز وكاع نولوا نتفرجوا les mêmes chaînes de télévision وكاع نولوا نلبسوا de la même façon. ايوا هذه عيطوا لها la diversité، OK، l'uniformité. عقل غير ال prix Nobel de la paix تاع اوباما، اوباما اللي راه يرسل des milliers d'hommes في العالم يقتلوا في les civils بطريقة normale هكا، هذاك عطاوه prix Nobel de la paix، فاهم؟ زعما معناتها prix Nobel de la guerre. كلشي مقلوب في العالم اللي رانا فيه. ما راكمش مهابيل، كاين بزاف اللي يحسبوا روحه هو هبل. لا لا، ماشي حتى حد مهبل. C'est juste on a fait un système hypocrite، يسمي الحاجة عكسها ويتمشى كيما هكا. Tu vois، كلي نجي انا نقول لك ما نجيش نعطيك الدراهم كيما هكا، نضبطوا الزام تاعك وندير كل شيء، نقول انا نعطيك في الدراهم، صاي سكب. هذه هي الدنيا كيما هكا، الدنيا مقوده في اخر الزمان. Voilà، اليوم راني mode philosophie، زعما راني شوية mode philosophie. البارح على بالكم، البارح كليت بطاطا قصبيه صطاد تباع هنا في الفيرما، يا طيبتها وكليتها. على بالكم الموت دخلتني، زعما قلت شاعت بيا البطاطا في نهار اليوم. تعرفوا كي وليت كاع ما نضويش، صبت بلي كي نرقد sur côté كيما هكا، نرقد sur côté ونطلع les genoux تاعي وندير يديا هكا à l'avant ونحط راسي فوق مخده كيما هكا، نجم نتنفس. هيا وليت قاعد غير كيما هكا، حال فمي هكا، نفس كالحوته تاع l'aquarium مع الموت شتها. غادي اليوم ديك الكيكوطه هذيك اللي بقات في هذاك الطياب غادي نقيسها نعمه، نقول لها نعطيها، لا نعطيها لجواريني، نعطيها لهم ياكلوها. ما نبغيش جوارين على بالكم، ماشي عامة وما راني ساكن، ما نبغيهمش، ماشي ما نبغيهمش parce que انا قبيح، ولا ما نبغيهمش parce que عندي des raisons. معليش، شنو نحكي لكم عليهم. Bon، هذه هي، ها الفيديو كملت هنايا. راني حضرنا l'auto، ماشي كيف كيف هذه، راكم حسيتوا بها. الاخرى ماتت لي دايم الله، راحت مسكين. زعما خطرة c'était la première fois ولا dernière fois اللي نشري voiture française. Bon، طلعوا في روحكم مع رب اليوتيوب. هالفيديو قلنا في خاطر المدامات. ال mood تاعي شوية spécial، يعني حسب روحي spécial، ما على باليش تاع عندي، راني signalé داخل بصح ما على باليش عليه. غادي نحبس الفيديو ونخمم شوية نصيب عليه. نهارات كيما هكا des fois، نهارات des fois كيما هكا. تهلاو في روحكم وصاي. C'était une minute de silence.